شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير وانتم عم تشوفون فيديو اليوم من قناة مي تي في، معكم مي. بصراحة فيديو اليوم هو عن مشترياتي من كماليات. شوفوا بص، هياته العلامة. راح اشوفكم شنو بداخل هذا الشي. اول شي بصراحة الاضاءة عندي مو كلش زينة. اول شي انا اشتريته، اول شي هو هذا الدفتر. ثواني، هذا الدفتر بصراحة هنا انا دا يعكس الكاميرا. هذا الدفتر، دفتر ملاحظات صغير cute كلش. هنا بيها مثل المراية، كلش عجبني و cute. بصراحة أنا اشتريت المستلزمات اللي بقت للمدرسة وغير المدرسة. هذا شكله. واشتريت همين هاي الشريط اللاصق. احنا نحتاج هواية tape شريط بالمدرسة، sorry. طريقته كلش سهلة، هيك يعني كلش زين الطريقة هاي، استفاد منها أحسن. اشتريت هماتين هذا مرطب الشفايف، صح شكله غريب، اسمه ايس كريم. بصراحة ان شاء الله يبين وياكم، ما اعرف. اي ايس كريم. بصراحة هو شكله شوية غريب بس كلش حلو. من هنا طعم العنب، يعني مو طعم بس ريحة عنب. هيجي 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 من هنا مثل هاي هيج تطلع أكثر وأكثر. إذا تردون هيج يعني عليه وعلى شفتكم أو هو رأسا يعني. هذا كلش عجبني وما بي مواد كيميائية أبدا. واشتريت همين قلم هذا السبورة، بنهاية الفيديو أجرب لكم إياه، شوفوا. واشتريت هماتين هذا، يعني هو نفسه هذا كلش زين بضغط دقمة، كلش زين عجبني. واشتريت هماتين هاي الكابسة، كلش زينة هنا. يعني تتحمل هواية، كلش عجبتني. كلبسات مالتها انصحكم انكم تشترونها. الكباسات مالتها هي هاي من هنايا، بس تتفع يعني كلش حلوة، حبيتها. شوفوا هذني مالتها كلش حبيتها بصراحة. اشتريت اثنين، هاي الاخويا، واشتريت اني الي كباسة هاي اشتريت. بصراحة حبيتها، حسيتها انه cute. شوفوا هاي هيجي، يعني تكون اصغر شوية. اي ومالاتها هاي 20، 10 يا 20، من هنا. هيجي حبيتها لأنه حسيتها الأخويا اشترينا كبيرة وإلي صغيرة، حسيتها cute روعة. واشتريت همين هذا قلم جاف نوعية كلش زينة، هذا إلي و أسود منه. أي أستاذ قلم جاف أزرق مو منه. وهاي إلي. واشتريت نفسهن، يعني اشترينا أخوي هم اشترى نفسهن. بصراحة والله العظيم يكتبون كلش عجبني. واشتريت هماتين. هذا النبالات مالته. اي كلش زين، عجبني. من هنا حلو، لون نيلي. واشتريت همين اصبع غيره. هذا بصراحة مو زين على الايد، ما اعرف كلش زين. شوفوا راح اجرب لكم اياه هنا، يعني يلزق والله العظيم. شوفوا كلش زين. واشتريت هماتين هاي مال الاسم. اشتريت دورة، شوفوا بين 4. واشتريت ميكي نادي يحيى النادي او ميكي ماوس. اشتريت سنو وايت او بيض ثلج وسندريلا. واخذت هماتين هابي كات او لولو كاتي، كثير حبيتهم كلش. هسه راح اصفط لكم اياها وارجع. وهيك صارت هنا. بصراحة أنا أكثر شي عجبني هو هاي مرطب الشفاه، وأكثر شي الثاني اللي عجبني هذا. وهيك نكون وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم. لا تنسون تعملون like و share و subscribe. أنا مي أحبكم خيرات الله، وأشوفكم وين وإمتى بالفيديو الجاي إن شاء الله. مع السلامة.